سلام الله عليكم مشاهدينا الكرام. اليوم غادي نقدم معكم طريقة تحضير ديال الكتف ديال الغنمي. نبداو على بركة الله. كنضيفو شوية ديال السمن، سكينجبير، البزار، خرقوم، الملح، الزعتر، شوية ديال الزعتر كنحكوه. ودابا على بركة الله كنضيفو كاس ديال الماء صغير، وغادي نشرملو هاد الكتف مزيان، غندخلو فيه هاد التوابل بهذا الشكل هذا. وغادي نستمر حتى غادي نتبلوه مزيان لهاد التتبيله هادي، وغادي نعملو له الثومه بهذا الشكل هذا، غنتكوه وغادي ندخلو فيه الثومه، وغادي نقطعو جوج بصلات كبار. وغنضيفو خيزو مقطع بهذا الشكل هذا. كنضيفو الزيت ديال الزيتون وزيت المائدة، البزار، شوية ديال سكينجبير، خرقوم، شوية ديال الملح ماشي بزاف، والقزبر حبوب مطحون. ودابا على بركة الله غادي نعملو الكتف ونعملو القزبر والمعدنوس مربطين بهذا الشكل هذا، وغادي نعملو له الماء الكافي فاش غادي يطيب، وغادي ندخلوه للفرن نحمروه. وها هو الكتف ديال الغنمي بعد ما وجد، كنقدموه بهذه الطريقة هذه. وشكرا جزيلا للجميع، ونقدموه بالصحة والراحة.